كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. المهم اليوم نهار جديد وفلوق جديد، واليوم ان شاء الله بغيت نبارطاجي معكم شي حاجه اللي دابا تقريبا اكثر من 7 شهور وانا كنستخدمها، اللي كنت شريتها وبغيت يعني نجربها. انتريساتني انني نشوف واش عندها بصح شي فوائد، عندها شي حاجه اللي كتزيدها للبشره، واش صحيح شنو كيتقال عليها ولا فقط دعايه. فالحاجه اللي بغيت نبارطاجيها معكم وكان انكم بزاف اللي كتعرفوها، البنات اللي ما كيعرفوش، هو داير على هذا الشكل هذا من الداخل. المهم انا شريت هذا ديال سكين كير، كيجي مع هذه مسدوده البنات، نتوما يعني اللي كتحلوها، انا اللي حليتها، ومع البواطه ديالو بهذا الشكل هذا، البواطه ديالو اللي كتحافظ عليه يعني اكثر مده ممكنه. كيجي على هذا الشكل هذا، هو راه ماشي حديد، هذه بلاستيك كتبان بحال الميطال ولكن بلاستيك. المهم في الراس ديالو البنات كاين واحد، كنتمنى انه يكون باين لكم، غادي نقرب اكثر يعني ما ممكن ان الكاميرا تشد. المهم صاب دير الفوكس باش تشوفوا هذوك الابرات الصغيورين اللي كاينين فيه لداخل. فهادوك البنات هما السر ديالو، هما اللي كيدوزوا على البشره. يعني انا اللي خديت ديال 0.5 كاينه 0.25 كاين واحد، المهم 0.5 هي اللي خديت كيف ما كتشوفوا. هذه اللي مده ديال دابا قلت لكم 7 شهور وانا كنجربها. المهم المنافع ديالها او الفوائد ديالها هي انها هي كاينه صراحه حتى في صالونات ديال التجميل الكبار، ولكن كاينين دي زاباري اللي هما كبار بروفيسيونيل. هذه هي بحال قلتو ديك لاباري وهي مصغره، هادوك لي باري اللي فيها ولا دوك الرويصات اللي خارجين فيها راهم كيجرحوا البشره، لكن مجهريا ما كيبانوش بالعين. ففاش كدوزوا على البشره ديالكم غادي تحسوا. اول مره انا دوزت على البشره ديالي حسيت بحال شي واحد ضربني بشي شاليمو ديال العافيه سخون لوجهي، فوجهي متوتر لدرجه انني ما كنقدرش البنات ندير هكايا، يعني حجباني نهزهم ما كنقدرش، يعني مضروب مزيان بحال قلتو تجرح. وهو فاش اشنو كدير يعني الفوائد ديالها انها كتجرح البشره، فملي كتجرح البشره كتعطي واحد لو سين ديريكتومون للدماغ اللي كيصيفط الكولاجين لديك الجرحه. لان حنا كيف ما عارفين كاملين اي جرحه في ذاتنا راه كتضرب عليها واحد ميم با 3 ايام 4 ايام كتلقاو ان بدات كتربي القشره، فهذا كتكون علامه تعطات للدماغ ان هذيك البلاصه الجرحات ديريكت كتمشي لها يعني هذا الكولاجين، الخلايا كيعمروا هذيك البلاصه ببشره جديده وبخلايا جداد وبكولاجين جداد. فهذا هو الخدمه ديال هذا الديرما رولر، يعني كيجرح الوجه ديالنا مجهريا ما كنشوفوش. وشنو كيدير من بعد ان كيجي الكولاجين كيعمر هذوك الجرحات. فهي وقايه زوينه، راكم عارفين بلي الوقايه خير من العلاج. وقايه زوينه يعني التجاعيد مبكرا بيان سور، وحتى اللي يعني عرفوها معطلين فما كاينش المشكل. هي ممكن تبدا يعني من السن ديال 25 عام وما فوق، فاللي عرفوها مؤخرا حتى هي ماشي مشكل، ممكن انهم يديروها. يعني كتعالج دوك لي غيد صغيورين رقيقين، كتعالجهم كتخفيهم، والكبار فهي كتبقى معاهم تدريجيا. حاجه كيف ما قلت لكم غادي ناخذ هذا الديرما رولر النضاضه هما الاولين، وغادي نبداو اول حاجه 11 جبهه. يعني كناخذوا الديرما رولر كنديروا بالطول بحال هكايا وكنديروا زائد، يعني كل حركه 3 المرات، ومن وسط ديك الزائد كنديروا فيه. البنات ما تحاولوش انكم ديروها وتضغطوا عليها لان هي راه يكفي راه كتدخل وكتجرح. غنبقاو غاديين على نفس داك النهج. انا غادي نزرب لانني موالفه بها، لكن انا غادي نعاود لكم بشويه. غنديروا زائد، بدا يبان لكم ان الجبهه ديالي بدات كتحمر. نفس الشيء البنات في الوجه، زائد وفي وسط من الزائد. البنات هذه راه كتعطي حتى اشراقه للوجه، كتخلي ان البشره تخرج هذاك اللمعان ديالها. هذا كيكون في وسط من البشره. تقدروا دوزوها حتى على شواربكم، فهي يعني
كتعاود تجدد الخلايا وكتحيد الدوره الدمويه وكتعطيهم واحد اللون غوز هكا بارد. البنات مور ما كنساليو منها، هذه راه لاستعمال شخص واحد، يعني واحد اللي غيقدر يستعملها. ما تقديش يعني ما تقديش تستعمليها انت وتستعملها اختك معاك، غتستعمليها انت بوحدك. يعني هذه كتكون لشخص واحد. هذه كنت خديتها ب 280 درهم على ما اظن من عند واحد الباج انستغرام كيبيعوا فيه هذاك الشيء ديال المانيا، فصيفطوها ليا. المهم هي هذه بهذا الشكل هذا. السكين كير كاينه في بزاف ديال الاسماء، كاينه في بزاف ديال الانواع، بزاف ديال الاشكال. ممكن تدخلوا اي بي، امازون، تدخلوا لاي موقع غادي تلقاي كتباع. البنات اللي في المغرب كاينه في اي موقع يعني كيبيع في المغرب، افيتو، جميع الى اخره، غادي تلقاوها فيه. فمور ما كنساليو البنات، اول حاجه كندير مور ما كنسالي الديرما رولر هي تزيد ديال بيغان كلير اللي راه باقا عندي كنستعملها، راه وصلت يعني تقربت للنص ديالها. هذه ديال زيت بذور تين الشوكي، بلا ما نهضر على المنافع ديالها، منافعها باينين معروفين، خطيره جدا جدا. الليترو ديالها البنات راه كيدير مليون، يعني 10,000 درهم، راه يعني شي حاجه اللي غاليه بزاف ومنقرضه بزاف. المهم كندير شويه بحال هكايا. كندير ماساج، كنخلي ان البشره ديالي تنفع يعني مور ما درت الديرما رولر. اول حاجه البنات كنحتاجوا الماسك اللي غادي ندير من مور ما درت الزيت ديال بودور تين الشوكي. هو هذا خلاص راه حنا كاملين عارفينه، العكر الفاسي اولا الدم مغزال. هذا راه غالي البنات يعني اللي كيكون راه كيكون غالي. فانا خاديه منه غير هاد شويه. هذا راه يعني ما كملش غرام، هذا يمكن فهو ب 30 درهم. انا مقتصده عليه كندير منه غير شويه. ماء الورد غادي نزيد عليه الالوي فيرا بيو، هادو كاملين طبيعيين 100% من التعاونيه ديال فامسوس. والعسل، هذا عسل حر البنات، قطره فقط، قطره فقط، يعني قطره صافي لا غير. بشكل هذا غادي نحاولوا انه ينسجم، انه يذوب. البنات المهم مور ما غسلت وجهي من الماسك ديال دم مغزال، فما تخليوش انكم تشوفوا لا كولور ديال لابو ديالي بهذا الشكل هذا عادي جدا، كيخلي هذا اللون حمامر. من اخر ايطاب يعني كندير اللي هي هاد نيفيا سوان دو جو بالاس بي اف 15. البنات اللي كنصحكم بزاف هو انكم ديروا ضروري مور ما ديروا الديرما رولر، وهذه نصيحه فولاديه، لان من موراها البنات راه ممكن ان يعني الله يستر تحرق لكم لابو ديالكم حتى بالدو ديال الدار، يعني حتى البوله الا كانت شاعله فراه ممكن انها تحرق لكم البشره ديالكم، لان مور ما كتمر ديرما رولر على الوجه راه ديجا قلت لكم انه ابري رقيقين صغيورين ما كيبانوش الجرحات الا مجهريا فقط، فبالعين مجرده ما كتشوفوهمش، تيبان لكم لابو ديالكم عاديه، كتحسوا بواحد التغيير لكن كتبان عاديه، ماشي بحال الا شفتوها بالمنجر غادي تبان لكم انها مجروحه. مي فريمون فاش كتكون مجروحه لاي حاجه يعني في ذاتنا ضروري خصنا نديروا لها واقي من الشمس. فانا كنستعمل هذا الكريم سوان دو جور في الدار، ولكن الا كنت غادي نخرج برا فضروري كندير يعني حتى واقي الشمس. الا ما كانش عندكم في اي كريم ديالكم فيها الاس بي اف فديروا واقي الشمس اللي كديروا يعني ديال الزنقه ديال فاش كتكونوا خارجين. وضروري الا ما كانش عندكم تشريوه مع هذا الديرما رولر، لان يمكن الله يستر ان تحرق لكم الوجه ديالكم وتسبب لكم تصبغات، وحنا في غنى على هذا الشيء، حنا باش نعالجوه ماشي باش نضروا. فهذه انايا يعني بالنسبه ليا مزيانه للدار وكنتجنب بزاف انني نديرها، يعني كندير الديرما رولر في الزنقه ما كنديرهاش بصفه نهائيه. الا كنت خارجه كنديرها فقط الا كان يعني عندي ما يدار نهار كامل فكندوز في الدار كنديرها، وفاش كنسالي كندير هاد الساندويجو. وهكا البنات كنكون ساليت لا فيديو ديالي اليوم، كنتمنى ان يكون نال اعجابكم وانكم استفدتوا. ما تنساوش انكم ديروا جميل عجبكم، تهلاو فراسكم، مزال نتلاقاو في الفيديو الجاي. ما تنساوش انكم تطرحوا عليا اي سؤال
طاح لكم بالكم يعني على دير مارولر على اي حاجه في التعليقات، وانا راني كنحاول انني كيف ما قلت لكم نجاوب سؤال بسؤال، والله يقدر ان شاء الله نجاوب عليهم كاملين. فتهلاو فراسكم بزاف، نتلاقاو في الفيديو الجاي، نلقاكم بصحه وسلامه ومع السلامه.